غيب لياليها طويل رجوع الطير عذاب الحديقة ورجوع الخيل عخيام القبيل رجعنا لك يا عمان الأصيل بعد غيب لياليها طويل رجوع الطير عذاب الحديقة ورجوع الخيل عربوع القبيل بعبي ريحة القدس العتيقة وطهارة من قيامتنا النبيل ومقام شعيب مش عالي الحقيقة ومن الأقصى وحرم بونا الخليل ومحبة شعب أهوانه دقيقة حملها بدون مني ولا أجنيلي لشعب الأردن ودولي شقيقة لشعب الأردن ودولي شقيقة ولإخوي دمهم ذات الفصيلة وملكنا الهاشمي وعيني عريقة وسليل النسل يا أنجب سليل حضنا بلهفة شعور رقيقة مثل ما بيحضر الزهر الخليل وإجيت وشاعل بقلبي الحريقة من أحوال هالدنيا العليلة وإجيت وشاعل بقلبي الحريقة من أحوال هالدنيا العليلة وشرب مذبوح غصاته غميقة وجروحه كفار وهمومه ثقيلي ولحتى انضم من جروح الخليقة ولحتى انضم من جروح الخليقة وننسى شهقة الآه الطويلة ضروري للسلم نعقد وثيقة ضروري للسلم نعقد وثيقة وكل ذي حق نعطيله حقوقه كرامتنا تنحفظ على القليل ونحنا شعب ونحنا ناس للمبدأ وفايا ولأرض بتنسف عدة قضايا وفايا بصدقنا بكلمة عهدنا ووفايا الحب هالناس الأبايا وفايا للإله ومعتقدنا وما فرقنا رعايا عن رعايا وفايا للتآخي واتحدنا بمواقف شرفت كل التقايا وقولوا لي شو الذنب كان اجتهدنا ومع الزغلول خرجنا المطايا قولوا لي شو الذنب كان حمدنا ورفعنا راس قبال المرايا قولوا لي ليش عالفاضي انحسدنا النجاح بيفلق قلوب الدنايا وقسم بربنا الاسم وعبدنا وعلينا جاد بتفوق السخايا أنا رح قلهم كلمة صددنا علينا ما حدا يزاول لأنا وفايا وللقرش حجة وفايا ويا ابو جنان افرد هالجناني نرد لبنان لحدود الجناني وافتح عتاريخ الشعر مدخل وعرج عالجزيرة بلا تواني زور عقاب فيق عهد ذبل جفونه من بعد ما كان جاني وشوف الفرق بين حاضر وأوان والشعار عاقب بالمعاني أنا لا جاهلي ولا مريد اجهل أنا بهالعصر شاعر أولاني حمل مني زهير الحكم مشعل بحوليات حولها غناني وبشعري النابغة كبر وهلال وابن مر راح لكاس وسقاني وعنطر عبس حتى يصير أرجل
أنا لا جاهلي ولا بريدي اجهل، أنا أبها العصر شاعر أولاني، حمل مني زهير الحكم مشعل، بحوليات حولها غناني، وبشعري النابغة كبر وهلال، وابن مرناح لكاس وسقاني، وعنتر عبس حتى يصير أرجل، عطيت صدوتي وسيفي وحصاني، وتمنوا الزير بالعرق يستبسل، حقنته بالشجاعة من جباني، وأماني رحت سلمت السما وقال، طحطت الشعر في عنقي أماني، وتصيط الأمر بالقيسي تجلجل بجلجل جلني وجلل مكاني، والحطيئة القاد علب الاسم جرول هجى نفسه ومدحني وما هجاني، فليلى قيسها فيها استبطل، عطيته شغف من قلبي وحناني. اوف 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 دليلى قيسها فيها استبطل، عطيته شغف من قلبي وحناني، وجرير الناقض فرزدق واخطل شحده من نقائض ضائعاني، وابو الطيب تمنه صار فضحه لتنبى طيبتي وعطري وكياني، وابو النواس تمنه صار يثمل ويسكر عذر عن قودي غناني، وابن زينون لحتى يصير اغزل زدت بحب وتادى تفاني، وابن رومي بوجداني استرسل على شعر الوثاق الصرحباني، وشكي بالارستان بكل معقل غنيت بالبلاغه تغناني، وسعيد العقل تالارياح عقل عطيت من ابن رشد الرزاني، وتشوق الشعر في تاج تكلل عطيته تاج مجد وصولجاني، وتلعقات هالعقدة تحلل أخذت في الطلاقة من لساني، ونصيف الياسج البحرين وصل بمجمع حين ما تفجر طوفاني، وترجع عذبك وحبه المغربل على موسى الصغير الكسرواني، وابن شحرور وقلياس المبجل، وابن حمدان تزيح الحصاني، وابو روبوس خليلي كان انبل من النسم على زهور التهاني، وهلب خداج يا خي معدل حسبته مثل يوسف للاماني، ويا دانس فير يا زير المهلهل ولي الشرف حاول فتر داني، وما بنسى في زمان الاخ فيصل وعروحي لو غروا السبع الخماني، ومهما الشرح بالازمان يطول يا عيني يا عيني ملاني الخزني، ومهما الشرح بالازمان يطول ملاني بعد هالخزني ملاني، ولأنه استجل تاريخه مسلسل ختمت الشعر بآخر زمانه، فصرت بهالفتى فلت الزماني. طاب عزهوري تهادى وربيع العرب نفحى من ربيعي، عبقي يا موهبي وللناس ديعي، حكاية مقبري وشعري وبديعي، نسيمك طاب عزهوري تهادى وربيع العرب نفحى من ربيعي، وأنا وبو الزين للأشعار قادة، وابن
ابن ايوب يا بوسي عليعي وذا المنبر فحول اليوم نادى بصوت سهل يا شعار ضيعي وإذا الصايد نجاح بيوم عاد وذئابه صارت تهاجم قطيعي عليم الله شفتكن انسانا بشفه بلا شفاعة من شفيعي إذا الصايد نجاح يوم عاد هلق نزاعة وذئابه صارت تهاجم قطيعي عليم الله شفتكن انسانا بشفه بلا شفاعة من شفيعي وإذا دامي على المنبر تمادى ونفشت ريش أوهام البديع وعهد منفوش لو صفى يا سادة وعمنبر شعرنا تنفش غروره أنا اللي بحجمه بحجمه الطبيعي ويعادل يعادل اركزوا لو صرت عادل عن الحق وما فيك تكون عادل بخلي وقعتك وقعة عصيدي وعراسك تنزل الدنيا محالي ولعنها علمتك علقة رهيبي نصيحة من صاحب وما تحب جالي أوفك تختفي بدرب الهريدي وبشوفك قدر ما أضرب منادي أنا من التالي الحرة القصيدي الجناها كسر والعنقود هادم وانتي كرمة فنوني سميدي ما بتقايض معاك ولا ببالي أنا من الدالي الحرة الخصيب الجناها كسر والعنقود هادم وانتي بغلت فنوني سميدي ما بتقايض معاك ولا ببالي طلبت شعار تجيبه كتيبي لمعركة النصورة مش عنادل جبت شعار حالتهن كعيدي ما فيهن ترغل ولا صوت هادل طلبت شعار تجيبه كتيبي لمعركة النصورة مش عنادل جبت شعار حالتهن كعيدي ما فيهن ترغل ولا صوت هادل لعنك مدعي وهون المصيبي مصيبة منطقك ام البهادل بحق محمد شعيبي وصليبي عليكم خايف تعودوا البلد تكون شر ديون خايفتكم يا عادل